أكاد نغال نكمل الأول لو كذين كنا مس العربي حمادين ساغديون كورديناتور غير تذكري وين قلنا دي العرش نثامر وسعيد عرشنا العرشنا ظن عرشة منقلب ألو بكذا خاطر ما نموق ليميغراسيون مد بواول غاف ميشلي لا كونسونطراسيون ليميغراسيون ميشلي دي سان دوني ديال سيدنا قارنا سميشلي سيدنا قارنا سميشلي خاطر كزيك تاس ابزدار المشلي لان دي سان دوني ماشي بوسا مي كونوي لقد شنو نتواخدام دي ماركوسي دي 91 ايوه شيمي كارك ماركوسي باسكو خاطر كي دينا ازدغا كمال كي تسايق لي دي فرنسا دونك تنصل دينا والحوايج كنا au niveau associatif. Je fais partie d'un club skier, des clubs de football ndina. Donc comme tête de Tamshtort, Marc aussi ماشي تمدين تامقرانت. Donc سنا شي طوح الغاشيدينا اسمي والبالون اكيا ديك سيد كي راه غادي تموت ديني بدي غادي تموت نلعب في البالون ديال الدرف اللي تسلي معايا في لي جون تاع الدرف لا قلنا كي يلعب البالون سني ازول في الاول داك الدف خضراء كاينه ديك السي اللي خصو سميت بضا فرنسا c'est dans les stages où je m'occupe des enfants des clubs de football donc des marques aussi donc voilà الساكي اللي ركزن 30 سنه ساعه انا راونسن اسمي لنا كيس دي مشطوحن لا في البالون اللي كاينه هني الصحفاضه دونك الناس فوالا الناس يتعمروا سعيد ناس زمران كاينين ونداوير يعني لي زانستالاسيون كاينه انا كاينه ندبغ زمران تيداوير وفوالا والنيد المير ماركوسي اوليفيي توما يماينير ثاني مير تامقرات ميرسي بوكو دونك كيف كير لي زانستالاسيون كاين سي دي زانستالاسيون Ilhan, c'est centralien de l'équipe nationale de rugby, les filles donc au niveau de la France. Les installations يعني الهانت et puis il هم كان يجي فوق في بارير يعني زمرات اسم التيواشولين زمرات داور ولتماك تمطوثي كيماك يعني كل شيء اللي كاين لها ولاش لي سيتي ولاش يعني لا فيولونس ذم كان زديان اللي فين تروحوا غادينا وكم نجا زمرات دينا امكان الناس ديك خاطر نشتاق ياك كمال دانير داين تاشي كيف نتبو في فرنسا نقدمو في فرنسا عند ما عيني الهم نتبو في فرنسا في زديق الحداقه ثمو سنين فوالا دونك نكوني ما غادي فكنا كني عندنا لا غادي فكنا لي زانستالاسيون نير عرفتي فكنا تشايل انت كاكي نكوني ما فهمتنا تشايل انت اكاكي يعني كل يوم ما يكفل تورنوا كل يوم دا شي يخدم الكاغوض ويتسيل هذه القاعه الغاشيه اكل ملل يوم دم غدا رجع زمقر الله يبارك دم خلوف انت ليليت هذا يدم الصاك بوبال يجمع كلش يعني تو الموند كل يوم دا شي يخدم دونك الحوايج كي دايرين لها نجا مكان زدي دونك يمكن كل سكواس ما ضربه المير ماركوسي لي انستالاسيون يقاد ايه على خاطر نجم كنا زدي نشتاقي داينا تشكراتا سدير ثاني ثم قرنت يعني لي زورغانيزاتور خاطر كاين اللي كاين شي طوح مالك دفير تولي شحال غاشي يخدمن كل تدارت ساعه يعني يتكلفن كل يوم تدارت دايرين ولا كل تدارت ساعه الشكل كل تدارت ساعه لاسوسياسيون ناس ساعات هذوك الناس ودرت ولكن لو انا خاطر ولا نخدم باربيكيو اكسوم ماشي كذا مي انك تخدم لورغانيزاسيون اسكو كل تفرق من لي طاش كل تدارت لا لا الحوايج امان باغ اكزومبل اصلا تدارت شتا وين امان اخبيز خاطر زاد القبيل نفس تصبح خبيز لازم شنو كشا ديالنا خبيز خاطر لقان خاصه خبيز ولا قان خاصه خبيز ولا قان خاصه امان سنه الحوايج كاينه شاربون دو بوا تو سا نكون في تساوي دينا ما النظام كل يوم دياوي غادي نوا ودياوي لي ميرغيز ودياوي لي كود دو بوف ولا لي كود دو بور ولا كل يوم دا شي يعني غادي يخدم سكسور وغادي يخدم لو تابولي كل يوم دا شي غادي يخدم
ومن بعد نخدم يقاد يتكلفنا في الباربيكيو فهمت ولا تولي حكيم تولي تصقر الداهي كمال فوالا الحاج عرام سوتشا ماريس شعبان اتولي لا خدمن السبويين كل زعلا طاشين زرا شي يخدم فوالا ولات زرا توال دغني كمال ولا سنيز نزوين في كتابين تمشطحي مسليغ دافتا كلي خاطر كيك سود انا فيك ثلاث انيسياتيف اللي كل يوم انا فيك ما ساعتي كتابين الدخان التدياوين لان دا تخدم شغل لا بروكونت والله هذا كيجي في ليوت مطوس اسفك السلام لا مقران تسوليت لك خدمه ديال لا ميدياتيك جيوت لا ميدياتيك جيوت انت مدينت لانت كتابين تحويج راه ماذا بنا زمرا ونتدفكا روح غفتان الصباح وبيد شريين كتابين راه خدام الطوموبيل كل يوم هذه ساعه في كتابين ونتي حوايج راه نغلن ويا ساعه تمو السنين الشيخ لاكولات دون لي زيكول في كلاس في كتابين كتابين نبوثتيد با تولاست مشطوحين اناس يمينا اكسيتيرا تاع سنين ديال العمر نسنت زنزنت في كتابين ودي فيك 1 اورو و 2 اورو با فرحان تجمعت 100 417 اورو تجمعت من كتابين لا تولاس نظن زنزنت الكوار لا طومبولا لي تيكي لا بيسك نخدم الطومبولا لا غني تسوي هذا الشيء طوح يصر ديال زنزوين لي تيكي طومبولا كل يوم شو يخدم ميم مشطوحن تسكين يوكلني لوبجيكتيف سي سا لوبجيكتيف الى قرا مشطوحن سكمايلين ذي مشطوحن خلاص اسنت صاغ التنميه هذا التنميه تذكليا ذي المعاونه ذي لا سوليداريتي يقلن يارانا سلكوني سلقضي خاطر ميم لي تورنوا دو فوت ما تشحش مقراني كلافن لاني مشطح دعنا فيك ورارنا وي انا تواكد نتسوالي ما كاين قال لي ميدايا لا فكره خاطر نخدم التورنوا ني مقرانا مي الناس الا قد تسكين مشطوحا الا لي زونفون تسكين ونخدم اسن بوندون لا جورني نخدم اسن لي ماتش لاعبن مبويا راسن سي صباح فمديت ونبويا سند لي ميداي نبويا سند لي كوب ذا نتيك سي اون اوكازيون خاطر نولد لاني المزيان تلعب دون تي كلوب البي اس جي ولا مقرات سنين المزيان دونك اون كيك سوت ميم كون فو ديكوفر بلي كاتاس بوي مزدان تدات نوال ساعونا نات غونير ساعنا لافونير ديال السبورت ولا دون دي كلوب في مقرانين ديال فرنسا زبرا دينير لان الى وقشيش نتدار فينا اي با النيميرو ديال الياس يبوث كيظل ناصر لي كريم سلوي كي سوكيب دو فولكانيس غاسينا تنمثل كريم خاطر كلمه كذا وقشيش نتدار فينا يساعدك وباني تخدم ديما يوثنا كوث ولا فولكاني نتسير دي تساكن لي مايو اما غاتموث سيغي البوغنيا يوراش كيغ البوغنيا اما ذاك دي فرنسا يتسكر خدمه لي مايو يتسكر لي بالون يتسكر لي غورد يتسكر حتى الحوايج يعني كل يوم تدار دونك كل يوم سوا شو تسوي سيك زعما داعي عندك خدم دونك اقشي شي كنا كوم يساعد بوستي ديال الفوتبول اثياوي غاد لا بلجيك وكنا غادي يخدم نيسي au niveau de la Belgique voilà Liassagir اقشي numéro 10 c'est un gamin de 19 ans il joue au PSG U19 اثياوي سيخدم كنا dans un club ما يزمر يداوي تساوي ومام ذي الخدمه ذا غني تصل غشير اما سانتك وبنين الخدمه يبقى تسافند الخدمه وراش c'est une occasion d'essayer de mettre en relation les enfants. Donc il y a تصبوذ ماون ذيك السامغرا تمليلي نتميع قالم ذيك السامغرا اذا يورش مشطح وكنا تسعو نفوس هذه السن نزارس اللي ذا السنسن هذيك السدانات فيك سكرا بوليك ساعه مو ساعه ذريت وساعه مسني وكا ادي ساس الوانا رشميك زمال طيب انا فيك تلت زعما حالي لا مستدر فيك حوايج ان ستاج الا مس نتلاليتي ساعه سوسيتي ونا دي فات ندير 5 ستاج دوك اكزاكتومون سا تجمل ديجا يقاسير حمو بورير اكزان ولا نساتك وبانيت تلاقي دي فرنسا اي با تاس لي جون يكتساوي بور لور فير دي فورماسيون كل يوم دكم كانيس يتساوي اين ميكزمر لي زاسوسياسيون هاكينا تاع عمرو سعيد فوالا سا سي جينيال هذا الناس فرحنا تسلم هذاك ماشي ديونا في درا كل يوم كل تدار شو
يتساوي خاطر كل يوم ذا شو الخدمه ينس يا دي جون كوميم كي ساني مخن يلهم ذاك دي فرنسا اي بس فايداين راهو نتبو ثنسن فوالا وما اما ذاك اما غاثمورث الو جوستومون هذا شي بوساغني قلنا غيراونا كتامورث ثورا تصل الحوايج ديجا زوران ديجا تصل الحوايج جيك تسيلين يرانا غيا كتمورث مثلا كما يلي كان الحاجه دي ثمورث تخدمن سانا بروجي تخدمن نكوني غنتسكي ديكس خدمن في كلتا دان خدمن يتدار لنا اون ميزون جون خام قل مزيان نكوني نعاونيتن ايوا كيني ذي البنيه نعاونيتن كيو في لاصال نتعاونيتن اوسي لي توني كاين سبور نتعاونيتن سوا تصل الحوايج كل ما تيلي الحاجه دي ثموث نكوني دي مزوره نتسكي نتصطف نفوس وكني وكانت تخدم من الحاجه دي مي اسكو دي ثمورث انا فيك تداكل ما كداكل انت كثرين ناخذ لوكازيون لا دي ثمورث سيزيك دوكلنت سيزميرنا كثر 4 ثورينا كان دي ثمورث سيزيك دوكلنت كل ما تيلي الحاجه ثم قرنت ديجا ما يلي مثل ثمره غير البوني تسقابلو باغ اكزومبل ثورينا سون تيلمون مقاربنت افضل تروحوا تسليت نغدو دي طوموبيل ذبالن نحونا فضاء انا نروح سكي غير البوغني تسقابلو الحضره غير اللي ندير لنا نروح سكي غير البوغني تسقابلو لا فضاء تلمون ولا في المقاربه تسودرين مثل الحاجه تاع مقرات ديالي الميت غادي الحاجه تاع مقرات سود درجيه تبيت ساكن تفوس ما سمكن صافي عامين ملي لي زانتومبيريني في شحال بوسان قلت في اللي تموت ميشلي اي با لي جون تاع عمرو سعيد ثنثني ياكل 8 جلات لا سيتي او نيفو 8 جلات يروح للسبيطار ميشلي يهدن يوكني خدمن يوكل ديك السنه دفن يوكني اتصل الحوايج يعني اذا يخدمن مبوغا راسن دي ثموت بلايسنا يعني الشغل كنا الا اتصل كان دي ثموت اكنيك لنا ديال الكيرا تبدا تسيل الكيرا اسمي المعاونه اتص ديال 4 ثورينا ما يلي القديش 4 ثورين لي زيكون ولا حاجه اين الا كان يشرك 4 ثورينا خدمت دي ثموت مبوغا راسن سيزيك ماشي المدرسه